يلا. وصيتي. اي هسه هذا خوش تصوير. امي وابوي. اي علي. اسكت. على عيالي يعتبرونهم انا بعد موجود. انا ماكو بس هم مكاني. هاي واحدة. اثنين، فاتحتي ما اريد تخلون احد عايز شيء. الكل تاكل وتشرب وبخير وسلام. واريد تشييع يعني عدل مضبوط به مغفرة ورحمة. يرمي ما برد ذمه. لا حد يرمي. والما يرمي هم برد ذمه بكيفه. ايش بعد شنو؟ احنا ها. بالنسبة للفاتحه، حيدر راح ينوب. حيدر عن رياض. عن ابوي حيدر اخو علاء. هو اللي اتصاله يصير ببدر، وهو اللي يلزم الفاتحة، هو واصدقائي يلزمون الفاتحة ويسوون الفاتحة بحيث بما هي. ما اريد واحد يبقى جوعان لو ينام بدون فراش. زفه. عمك، عمامك. زته اريد اكون زته عدله، وهاليتي وعمامي كلها حاضره. انا زته. ها يزتون، وعلى شرط وليداتي ينحطون يم تابوتي فوق السيارة، وليداتي يم تابوتي. البنات خاف يخافن، بس كرومي وكروري لا، بالزته من انا. النجف انا دفنه، انا اخذ. النجف لا. عاد النجف فوق. ها. أنا واللي أحس يروح إني وياي ابوي ما يقدر 100% السكر راح يصعد واحتمال ما يمشي. ها، اخواني وياي. وانا. صابر، امجد، احمد، ذولا تاخذون يروحون وياي. سووا اخوتك واحنا. ها؟ سووا احنا ما نروح وياك. انتم اذا موجودين جايين وياي. إيه. انتم حالكم من حال حيدر وتروحون وياي. اساعدك بشارجه. واذا ما موجودين بعدكم بالواجب تأدون واجبكم، ها باركم هذا اللي عليكم بعد ايش تسوون؟ بس انت ما قلت. وعمامك. بس ها ما قلت حيدر. عيالي يمه وابوي واخواني لا ينذلون لا ينطقون ويترتبون ترتيب عدل بحيث يكون الله يشفع لي بيهم. عيالي. وحيدر يزتني وش ومريت تدير بالكم عليها، الرادة تشوف طريقها، هم خلي تشوف طريقها، ما قلها لا اروح اخليها تظل البيت. انا شو ما زت. واذا ما قبلت من ذاتها تبقى على عيالها، هم اخيتكم تقومون بيها وما تعرفونها. وسلامي لكم من كل قلبي، امي وابوي واخواني وخواتي. سلام. وحيدر يزتني شو ما قلت حيدر.